أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين فنكتبه على الخطوط إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب ذلك الجنة قسم أقسموا لا لي يصلون عذاب الصياد ولا يستغفرون فطاف عليه طائف من ربك وهم نائمون وأصبح قريب وتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم صادقين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرث قادرين قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم إلى بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين कपड़े उड़ना فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا ذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون المتقين عند ربهم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ولكم أم لكم كتاب فيه عذاب إن الأحسين لما تطيرون ذلك فيه لما تطيرون